السلام عليكم الكبيدات، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. نتلاقاو اليوم باش نعملوا نمبر كيك اند هارت كيك. على بركه الله غادي تبداو غتاخذوا 3 انواع ديال الشوكولا، الابيض وشوكولا اولي وشوكولا نوار. غتقطعوهم بطرف الصغار وديروهم في الزايف كل وحده بوحده. غتاخذوا الكريمه ديالكم وغتسخنوها وغديروا شويه على جيلاتين وديروها في داك لا كريم ليكيد اللي تكون سخونه وغتخلطوه. غندير لكم كاع المكونات في صندوق الوصف. مني لا جيلاتين ديالكم غتكون دابت في ديك لا كريم غتخويوها في دقه واحده. غتجيو غتخلطوه، غادي يبان لكم لو شوكولا بلون ديالكم غادي يذوب. مني غادي يذوب غادي تاخذوا كاس ديال لا كريم ليكيد تكون بارده بزاف، وغندير لكم لي كونتيتي كلهم في لي بار دانفو. ما تخافوش، غير كليكيو على لا بار دانفو غادي يكون عندكم كل شيء. مهم نرجعوا للشوكولا بلون ديالنا. غتاخذوا من كيف كتشوفوا غادي كيبدا كيذوب ليا. مني كيذوب ناخذ لا كريم ليكيد وغادي نزيدها بحال هكاك وغنعاود نخلط مزيان. مني الخليط ديالي يكون دامج مع بعضياتهم غادي نخويه في ان ريسيبيون وغنحط عليه البابي فيلم وغنخشي في الثلاجه. هاد المرحله هذه خاصكم ديروها نهار قبل نهار اللي غتبغيو ديروا النمبر كيك ديالكم، حيت هذا هو اللي غادي من بعد غادي نطلعوا ان شانتيي وغادي يجينا نغاناش مونتي، يعني غتجينا كريمه شاده في راسها وغادي باش يتحط البسكوي من بعد باش يتذوق لنا الحلوى. مهم كيف كتشوفوا انا خلطت مزيان. خديت ان ريسيبيون غنخوي لو شوكولا بلون ديالي وغنخلي دو كوتي وغادي ندير نفس المرحله الجوج شوكولا اللي بقاو لينا، شوكولا اولي وشوكولا نوار. نخليكم مع هذه المرحله ونتلاقاو من بعد. كيف كتشوفوا كنفيلميهم بالبابي سولفوريزي وغنخشيهم في الثلاجه. الغد كنجيو كناخذوا لا بات بريزي ديالنا. غندير لكم الوصفه ديال لا بات بريزي في صندوق الوصف. ديجا كنت درت واحد لا فيديو ديال نمبر كيك نفس الطريقه باش ديروا لا بات بريزي.
يعني كتاخدوها كتجيو ايطاليوها هي والمدلك ديالكم. كيف كتشوفوا انايا درت لاباط بغيزي ديالي ما بين جوج اوراق ديال بابي كويسون. ديروا هاد لا تكنيك هادي، هاد لاستوس هادي مزيانه باش لاباط ديالكم ما تلصقش لكم في المدلك وما تلصقش لكم على الطابله، باش من بعد ملي غتبغيو تخشيوها في الفران تكون ديجا على بابي كويسون. من بعد ملي كتايطالي ليا لاباط مزيان تكون بحال هكا، كنجي كناخذ لو شيفر ديالي وكنقطع على الجناب كله ديال هذاك لو شيفر، ولكن ما كنخلي شويه تاع ليسباس ديال لاباط باش تجيني شويه غليظه فين ندير 3 ديال انواع ديال الشوكولا ديالنا. غتشوفوا معايا مع المرحلات من بعيد. من بعد وكنبقى بحال هكا غادا كنقطع وكندير نفس الطريقه لاباط اللي غادا تبقى ليا. دابا ملي غتشوفوا غنحيد هذيك لاباط، نعاود نجمعها ونعاود ايطاليها باش ندير نفس المرحله القلب ديالي، وغنخلي لكم وغتشوفوا كلشي بعويناتكم. كيف كتشوفوا ندير لي كور ديالي، يعني درت جوج ديال لي كور ولكن ما عجبنيش، يعني عاودت ثاني درت هذيك لاباط ثاني حيت ما جانيش مقاد. يعني من بعد كنجي كنديرهم نطيبهم في الفران على 170 درجه لمده 25 دقيقه. ومن بعد ملي كنديرهم في الفران باش يطيبوا كنجي كنخرجهم لي كريم مونطي اللي كنا درنا لافاي في الثلاجه نهار قبل، نحيدهم من الثلاجه وكناخذ الضراب ديالي وكنجي كنضرب هذاكشي كي غادي يبان لكم ما حدكم كتضربوا وهو كيتجمع باش خاص يكون بحال شكل شانتيي ولكن ما شادش بزاف في راسو. ما تخلطوش بزاف حيت غادي يولي في بحال لي غرومو، يعني خلطوا ملي كيبان لكم صافي بدا كيشد في راسو حبسه. وكندير نفس الطريقه كاع لي شوكولا وكنجيو كنخشيوهم في لي بوش هادوي وكنخشيوهم في الثلاجه.
حيت خاصنا نبداو لا ديكوراسيون تاع الحلوى ديال لا بات بريزي حتى كتكون بارده. سينو يا درتو لا كريم، هاد لا كريم هادي بارده والبسكويت ديالكم باقي سخون غادا تذوب. يعني ديروها بحال هكا بحالي انايا. انا كيف كتشوفوا دابا صافي ضربت داك الشوكولا بلون. غناخذ بوشادوي ديالي وغنعمرها، وهذيك لا بوشادوي مع لا دوي غنخشيها في الثلاجه باش تبقى شاده في راسها. وكندير بنفس الطريقه لي 3 شوكولا. وصافي. ودابا غادي نبداو لا ديكوراسيون ديالنا. كنحطوا لي شيفر ديالنا، يعني حطيت واحد الشيفر 5 وواحد القلب وصافي. وكنبدا كنبوشي بحال هكاك. درت انايا ديفيرون انواع ديال لي بوشادوي باش تجي في شكل كتجي واحد لا ديكوراسيون زوينه. يعني كندير بحال هكا وحده كنبقى غادي يبقى لكم هاد لي كونتيتي اللي نخلي لكم في لابار دانفو غتجيكم قد يعني غادا تجي لكم قد باش ديروا هذيك لا ديكوراسيون. نورمالمون ما خاصهاش تبقى لكم. صافي كنبقى غادا بحال هكا حتى ندير لا ديكوراسيون نبوشيها نديرهم كاملين في لو بسكويت ديالنا. صافي ملي كنكون نعمر لو بروميير ايطاج كنجي كنحط بشويه، هزوها بشويه وحطوها بشويه حيت فراجيل ودغيا كتهرس. صافي كنحط وحده وشتيو كنحط لو شيفر الاخر بشويه. علاش قلت لكم خاص لا غاناج ديالكم تكون شاده في راسها حيت هي اللي كتخلي هذاك لو شيفر الفوقاني يشد. صافي وكنبقى غادا بحال هكا نبوشي لو غيس اللي بقى ليا حتى كنكمل هذوك لي باشادوي. ما خاصكمش يبقى لكم هذيك لو شوكولا، خاص لي باشادوي يخواو. صافي ومني كملت هاد
لي باش هادو ديالي كنجي كندير لا ديكوراسيون ديالي كل واحد والذوق ديالو. انا درت هاد لي ميني تابلت غندير لكم المول اون سيليكون اللي درت انايا في لا باغ دانفو. كاينين في الناس ديال المغرب كاينين تمشيو للقريعه، تمشيو درب سلطان، تمشيو للحي، كاينين لي مول بحال هكا. انايا كنت في المغرب وشفتهم، يعني كاينين موجودين في المغرب. الناس ديال المغرب راه موجود عندكم هذاك الشيء. البلدان الجزائر تونس ما عرفتش، ولكن في المغرب كاينين. صافي كنجي انايا كندرت واحد لا بودغ بحال هكا ديال الماكله، صافي دوغي غوز غولد ودرت الاحمر. صافي كنبقى غادا بحال هكا، وفي الاخر حطيت شويه ديال لي مالتيزير لي بولون شوكولا بحال هكا. تقدروا ديروا بسكوي مثلا، تقدروا ديروا اوريو تقطعوا على جوج او تحطوه، تقدروا ديروا بزاف ديال الاشكال ديال سميتو. تقدروا ديروا كاع كيندر بوينو، تقطعوه بحال هكا الطراف وتحطهم. الا شفتوا راه كنت درت واحد لا ديكوراسيون في الحلوه ديال لو لاير كيك ديال كيندر بوينو، تلقاو محطوط بحال هكا. ديروا كل واحد و لانسبيراسيون ديالو. صافي كتبقاو غاديين بحال هكا حتى كديروا لا ديكوراسيون. انا كنت بغيت ندير شي حاجه خفيفه، ماشي نعمر لو غاتو بزاف باش يبقى يبان هذاك الشيء لتحت. فوالا هو الشكل النهائي ديال النمبر كيك ديالنا. كنتمنى هاد لا فيديو تكون عجباتكم. ما تنساوش ديروا لي لي لايك ولي كومونتير زوينين، والناس اللي باقي ماشي ابوني اتابوناو. راه كنشوف بزاف ديال الناس كيتفرجوا فيا وما داروش ليا ابوني. ديروا ليا ابوني. ما تنساوش ديروا هذيك لا بتيت كلوش باش ما تفوتوا حتى شي فيديو ديالي. وكنتمنى تكون هاد لا روسيت عجباتكم وبصحة وراحة، ونتلاقاو في فيديو جديدة. سلامة.